تمر عندنا بالزرقاء. طبعا التمر بيكون محطوط اخويا بزيت، بيكون عاملينه زي زينه. قلت له بدي التمر، قديش التمر؟ قال لي هذا بلوتين وهذا بثلاث. فتحت برضه كمان حبه باللوتين، فتحت واكلتها ما في عيش. قلت اعطيني من ابو اللوتين، اعطاني باكيت، روحت فيه على البيت. المدام فتحت الحبه زي هيك من الباكيت، صورت لي اياه بتقول لي انت اكلت من التمر؟ قلت لها لا والله لسه ما اكلت منه. ولا بتقول لي اتفرج شوف. انا رديت رجعت على الزلمه اقول له هي الجديد، وانا امبارح اشتريت من عندك تمر انت قلت التمر نظيف. حسيت ان الزلمه ارتبك. قلت له، قال لي بدي اعطيك بداله. قلت له انا مش جاي عشان تعطيني بدال، انا جاي عشان اقول لك خاف الله فينا وفي الناس. انا مش جاي مشتري من عندك بنطلون او بلوزه ممزوعه خيطها عادي، هذا دود اذا نزل في المعده مين بيطلعوها؟ صفن في الزلمه هيك بقول لي بدي اعطيك نوعيه ثانيه، اعطاني نوعيه ثانيه وانا عنده فتحتها واقول لي يا رجل مالك اذا ما هي تطلع مسوس.